السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحييكم من المنطقة الجبلية ديال وزان، وكتشوفوا وين نشاركوا معكم هاد الأجواء ديال الصيف اللي مازال متسالت هنا في هاد المنطقة هاد الجبلية ديال وزان. كما كتشوفوا هذا هو واد ورغة اللي ماجي من سد الوحدة. لما جيناش في الاتجاه ديالو يعني كيبان في الصورة بعيد. هذا هو الزيتون اللي كاين هذا العام. المهم الحمد لله كاين شي حاجة الزيتون، غير هي زيتون رقيق ما باينش مزيان. هذا هو الزرع ديال هذا العام. بالنسبة للمنطقة هنا يعني جا الزرع الحمد لله في هذا العام هذا، عكس مناطق اخرى ديال الخميسات والمناطق ديال الحوز اللي ما جاش فيها، حيت الارض عاد مسخونه. الدور هذا يعني كيبعد على وزان تقريبا ب50 كيلومتر، وكيجي حدا ال barrage ديال سد الوحدة. كما كتشوفوا هاد الزرع يعني كنحصدوه بالموتور، وعاد خصنا نقلوه باش ندرسوه في الماكينة الكوكوت، يعني تماره معوده، حيت الطريق صعيبه. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو اللي كنشاركو معكم. الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.